الحمد لله. صار لي شي ربع ساعة عم صور، ربع ساعة وأنا جاي لهون كنت عم بحكي تليفون، مالي منتبه على الكاميرا، طلعت مالي مشغلها أخي. الله وكيلك. هون صارت لحالي أنا. لا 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 لا، شو الله وكيلك ربع ساعة. شو؟ وشو طلع لها؟ الله وكيلك اخت يا حرام، تاك اختهم سوريا، اختهم من تاكي سوريا. وانا هون تاك عرضي كمان، مو جايني من الحب جانب.